كيف شكلي بلا ميك اب. وقفنا هون على نهر الكلب. في حدا طلب مني انه نكزر وهيك نحكي يعني بالطبيعه، ما يكون في شيء معين، لا نبات نحكي عنه ولا شيء، بس انا وانتم. اول شيء انا مشتاقه لكم كثير، وكثير بنبسط لما اعمل هيك فيديوهات على فكره. بحب انه احكيكم وتحكوني هيك نضحك شوي، وانا طبعا بحب الضحك يعني اجمالا، فما بحب دائما الاشياء تكون جديه. لايكو هون اسمه نهر الكلب، تنزل المي من هون وبتروح لوين؟ على البحر، خرج غطسة. لايكو من هون، من هيدي المنطقة هون نهر الكلب، وطلوع بصفي الوديان، بصفي فيه الأنهر، بصفي فيه مناطق كتير حلوة جوا، كتير حلوة جوا. ما بعرف إذا رح نفوت مشوارنا كيف رح يكون اليوم، بس رح جرب هيك نكون بالطبيعة ويكون فيديو حلو وتتسلوا. باللي قاعد بالبيت وزهقان هيك ينبسط، يحس حاله انه هو ظهر. بوت تحت اهم شيء، في بوت قياس 42. يلا رح اخذكم على هول اللوحات وخبركم هيك شوي باختصار عنهم. اوكي اصدقائي، هيدي اللوحة خلدوها هون الحلفاء ب 1941، هذه الحرب العالمية الثانية، وقت اجوا الحلفاء وهون وساعدونا وحررونا من شو حررونا يا ربيع؟ الحكومة الفرنسية اللي كانت تابعة لهتلر. من الحكومة الفرنسية اللي كانت تابعة لهتلر. اوكي، هيدي حكومة شو اسمها؟ فيشي بعدين. حكومة فيشي هي كانت تابعة لهتلر. ايه، فهون تخلدت هيدي اللوحة جولاي 1941، خلدوا هيدي اللوحة هون على نهر الكلب. اوكي، وهيدي لوحة ثانية بعد الحرب العالمية الأولى. بعد الحرب العالمية الأولى. ليك شو هالجيت تورستيك أنا القوية. لا لحظة خليني بين قدامهم إنه فهماني بتاريخ بلدي. هيدي بالحرب وقت تحررنا من الجيش العثماني. كنا تحت ايه الأتراك، أتاتورك. وهي هون بعد الحرب الفرنسية. شو اسمه؟ جمال الجزار. اسمه جمال. مهم ها هي نصب يحو، نصب الجنرال غورو 25 تموز. يذكر نصب الجنرال غورو المزين برموز برونزية بدخول القوات الفرنسية إلى دمشق بعد انتصارها بقيادة الجنرال غوبي بمعركة ميسلون في تموز 1920. هول دارسينهم بالتاريخ. ويشير هذا النص المؤلف من 22 سطرا كتبت بالفرنسية. شفتوا ليش نحن عنا هون بلبنان اللغة الثانية الفرنسية؟ لأنه شوفوا تاريخنا فرنسا، مدارس كان كله فرنسي، وبعده لحديت هلا يعني عن جديد، يعني سنة 15 سنة 20 سنة دخلت اللغة الإنجليزية بقوة. كانت قبل بس مش بقوة، هلا بقوة هول ال10 سنين. إلى أسماء كافة كتائب الجيش الفرنسي التي شاركت في تلك المعركة. أوكي، كاتبينها يحيي بالفرنسي وبالإنجليش، يعني حتى على هيدا النصب عربي اللغة الأولى، الثاني الفرنسي، بعدين حاطين الإنجليزي. أوكي، هيدي هي le 25 juillet 1920 25 تموز 1920 الجنرال غورو ومحفور. اوكي، هلا هون في شيء بحب اطلع شوفوا هيدا الاخضر شو هو، بس جبل ربيع. افكر اطلع صور هيدا اللي فوق، بس في طلع عليك، بس بقدر اطلع.
ايه بس النزلة رح تكون صعبة، يمكن زحت. نرجع لأمزة. المهم هيدي الطاقية تبعيت غورو. اوكي. هيدي الطاقية تبعيت غورو. هيدي كاسك الشهداء. كاسك الشهداء اللي ماتوا بالحرب. اوكي. وصلنا للمهمة. هون لبنان اخذ استقلاله. هاي اهم لوحة هلا عم بتشوفوها هون على نهر الكلب. ب 31 كانون الاول 46 تم جلاء جميع الجيوش الاجنبية عن لبنان في عهد فخامة الشيخ بشارة خليل الخوري رئيسا للجمهورية. هيدي اللوحة هون مشهورة بكل لبنان. يعني هون ب 31 كانون الاول 1946 راحوا كل الجيوش قبعناهم من لبنان واخذنا الاستقلال. اوكي هيك نكفي المشوار. يعني هون على نهر الكلب قلت لازم فرجيكم هولي اللوحات. انا مش محضرتهم عم بحكي هيك يعني، بس منيح ربيع معي حتى ساعدني فيهم شوي. هيدي شو هي؟ 1860 نابليون 3 امبرور دي فرانسي ارمي فرانسيز. في كتير لوحات، مش بس لوحة واحدة، في كتير لوحات. ليك فوق اللوحات. احتلال دمشق حمص وحلب. يذكر هذا النص المؤلف من 10 أسطر كتبت بالإنجليزية بدخول حلفاء قوات الملك حسين وحلب التي كانت آخر معقل للأتراك، وقد حل هذا النص في العام 1930 محل نص آخر لم يشر إلى مشاركة فرنسا. نصب آشورية يمثل كلا من هذين النصبين صورة جانبية لملك أشوري رافعا يده اليمنى، وبغياب أي كتابة لا يمكننا تأريخ هذه النقوش بدقة، إلا أنهما يشهدان على السيطرة الأشورية في المنطقة خلال الألف الأول قبل الميلاد. هيدا نهر الكلب الأثري هون معروف يعني بلبنان. شوفوا هيدا حتى المبنى هون أثري. شوفوا هون حاطين نصب الامبراطور نابليون الثالث. يلا خلينا نكفي مشوارنا. هيك اعطيتكم فكرة على نهر الكلب ببيروت. هيدي الصخور أثرية. ليكوا الجبل هون. ليكوا هيدا الجبل كله صخر. شفتوا بلبنان بتلاقوا اشياء غريبة عجيبة من النباتات. في اشياء موجودة بلبنان ما موجودة ابدا بغير بلدان. اصدقائي في هون نبات حبيت فرجيكم عليه، اعرفكم عليه جديد. هو غريب يمكن انتم مش شايفينه قبل بمرة. ليكوا كيف بيجي شكله. اسمه قمن مولين. شوفوا شو حلو. ليكوا كيف بيجي من تحت سميك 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 ولتحت بعد. رح اخبركم شوي باختصار عنه. هو نوع من الحشائش الشائعة، بيكون موجود على قطع الطرق. ليكوا مثل هون نحن شفتوا وين؟ ليكوا هو هون وين موجود هيك.
موطنه الأصلي هو أوروبا وشمال إفريقيا وآسيا، وتم إدخاله لأمريكا الشمالية عدة مرات كعشب طبي. وبمنتصف القرن الثامن عشر الميلادي استخدموه بفرجينا كمبيد للأسماك، سم السمك. عادة بنشوفه هيدا المولين، اسمه المولين، بالمروج المهملة وأراضي المراعي وعلى السياج وجوانب الطرق وفتحات الغابات والمناطق الصناعية. هيدا النبات عشبة معمر أو قصير العمر، وعنده جذر وتدي بيمتد كتير غميق بالتربة. إزهاره بيكون هيك مثل السنبلة. وفي منه نوع بتجي زهرته لون أبيض بس نادرة، ما منلاقيها كتير. نحن هون عنا الأصفر. وقبل الفجر بيتفتحوا الأوراق وبتغلق عند منتصف بعد الظهر. تجذب الأزهار كمان مجموعة واسعة من الحشرات، النحل والذباب والفراشات وحشرات تانية كمان. هيدا النبات ما فينا نعمل له تكاثر خضري، وبعد الإزهار بيموت النبات كله. هلا بذوره منا موجودة هون، كنت فرجيتكم عليهم، بس بذورهم بيجوا مثل تقريبا مثل حبة العدس هيك سودا برا صغيرة. وفي عدد من الخنافس تتغذى على هيدا النبات تحديدا، وممكن تكون مفيدة للمكافحة البيولوجية. على الرغم من انه بيعتقدوا بالمقام الاول انه هيدا النبات العشبة سام. ليكوا حتى اوراقه، شوفوا هون شو كبار الاوراق، كتير كبيرة. الكاميرا مش مبينة هالقد كبيرة مثل ما انا شايفتهم بعيوني. بس استخدموه للمولين كعلاج عشبي للسعال والإسهال وضد مشاكل الجلد. وتم استخدام الزهور بصناعة الأصباغ الصفراء أو الخضراء أو البنية. وبتزرع بذوره من أواخر الربيع لأوائل الصيف. بتحسوه مثل المخمل. شوفوا بيجي عليه بالزاق هون. مثل المخمل كله، حتى الساق تبعيته مخملية. شو اسمه؟ المولين. هيدا المولين، تعرفوا عليه. ليكوا ليك كيف بيجي، شو حلو عن جد. ليكوا غريب، شفتوا؟ ليكوا لتحت لتحت غامق هيك بيدبق شوي. اوكي، تعرفنا على نبات جديد اسمه المولين. خلينا نكفي مشوارنا، شو بيطلع لنا الله اعلم. يلا مشوا. اذا ملاحظين بحب نشوف النباتات الغريبة ونحكي عنها. مثلا في كانوا من زمان شوي اشخاص يقولوا لي زراعي مثلا بندورة، زراعي خيار، زراعي هيك، بس هون كل العالم زارعينهم وما بحب ازرعهم. ما بيعيطوا لي ازرعهم. مين ما كان بيعرف يزرع بندورة، مين ما كان بيعرف يزرع خيار، باذنجان، كوسة، بس الاشياء يلي منا كومن، منا معروفة، هي هيدي الصعبة. انا بحب انه كون عم ندش على اشياء صعبة حتى الاقي فيها لذة. هالمروحة لشو؟ حسيت هيدي لسفينة كبيرة ضخمة. لوين وصلنا هون ربيع؟ ما بعرف. ليك خلينا نشوف. خذت مثلا. ذكرت فيلم تايتانيك لما بينزلوا على الشفرات هول العالم وبيتلقفوا. ليكوا القصب.
مرجوحة. واو شو ضخمة، ليكو ايدي كتير ضخمة. عن جد علمي علمكم، انا هون ما بعرف. ليكو هيدي المرسات اللي بتزتها السفينة حتى توقف. ليكو كيف حاطين خشب جوات الحيط، حبات. حذر شو طلع بيت الفنان رودي رحمة. هيدا النحات يلي بينحت فوق على شجر الأرز. عم قول أنا النحت، عم قول إنه أشياء حلوة. طلع هيدا البيت يلي فتنا عليه بيت النحات رودي رحمة، بس ما قدرنا نصور كرمال خصوصية المكان. بس هيدا النحات بينحت على أرز لبنان، ونحات كتير شاطر، ونحن كتير بنفتخر فيه بلبنان. خلينا نكفي مشوارنا ونشوف على أي بيت بعد رح منفوت. هيدا هون بيسين كمان للأطفال اسمه ريو لانتو. هون المي صارت نظيفة مش مثل قدام. أصدقائي ليكو الفجار كيف طالع بالسقف، بسقف القنطرة محل ما فيه رطوبة بتنقط المي تحت. شوفوا الفجار، هيدا السرغس. هون بيت مين؟ شو حلوة القعدة هون. اعطوني رأيكم عن جد، شو حلو. هونيك في واحد ما رح نقدر ندعس، هيك لنرجع أدراجنا. سي بقلب الطبيعة. حاسة حالي بغابات الأمازون. تعال نعمر بيت خشب هون. يلا تعال نروح نكفي المشوار، نظهر من هون لنحس جاي علي شي تمساح بري هيك عم يزحف على الارض. لازم ربيع اذا اجا هلا حدا بده يفترسني شو بتعمل؟ بهرب وتركي.
هيدا النهر بعده ماشي معنا. اوكي وين في مناظر حلوة عم وقف بصور لكم. في جنينة حيوانات هون. أصدقائي أنا رح خلص هلأ هيدا الفيديو هون تما يكون طويل عليكم. بيكون جزء أول، رح أرجع فرجيكم الجزء الثاني بكرة إذا الله راد. انتبهوا على حالكم، كنتوا مع قناة زريعة. يلا بشوفكم بكرة. بحب هيك حركات. واو يا عليك ما أهضمك. يلا هات تنفس.